كم من الوقت قبل أن أتمكن من قص شعري؟ نظر الحلاق إلى المحل وقال: حوالي 3 ساعات. غادر الرجل، وبعد أسبوع حشر نفس الرجل رأسه في المتجر وسأل: كم من الوقت قبل أن أتمكن من قص شعري؟ نظر الحلاق حول المحل وقال: حوالي 1.5 ساعة. غادر الرجل. التفت الحلاق إلى صديقه وقال: يا بوب، اصنع لي معروفا، اتبعه وانظر إلى أين يذهب، فهو يظل يسأل كم من الوقت يجب أن ينتظر حتى يقص شعره، لكنه لا يعود أبدا. وبعد فترة قصيرة عاد بوب إلى المتجر وهو يضحك بشكل هستيري، فسأل الحلاق: إذن أين يذهب عندما يغادر؟ نظر بوب إلى الأعلى ومسح الدموع من عينيه وقال: يذهب إلى منزلك.